اثبت واستعدوا. نعم نعم، ستصابون بالجنون. وسنقضي عليكم. السلام. اليوم غنديرو vlog جديد. احسان وسي محمد غيعلموني السكاطه، وانا صراحة كنت خايفة حتى شفيت لي بغيت نتعلمها وضربت بواحد التكربيعه هنا قاصحة، ضربت بواحد التكربيعه قاصحة ديال بصح باقا دابا مابقاش تحمل. نفسي شوفوني كي غندير شي غنتعلم، الا تعلمت بعدا. ما تلعبيش هنايا، خاصك تلعبي في بلاصة. ولا طاحت. تلعبي تلعبي في الهبطه، تلقى راسي راسي. ما تلعبيش في الهبطه، لعبيها هذا اللي les instructions. احسان تخيل هاك هاك راه كان غيطلقني هاك. ما بغيتش عندي. شد وعدتي حق جيتي. غنطلعوا الفوق. التحق من السبيل. صفقتي. ماشي تكوني هابطة وتكاي اللور، تكاي اللور، تكيتي اللور جيتي هابطة. اذا خاصك باش تزيدي تهبطي خاصك ديري شوية لقدام. هاد النقطة خاصك تزيدي شوية لقدام. يعني هكاك. ربي اللي عطاك الزيت امي تمشي. عرفتي سكيب. والله ما محذوره بزاف. شي الغوته اللي دارت ماشي ديال هدايا، ماشي ديال هاد الهبطه. حيد حيد. سير سير، غندير لخويا ال cinématique. سير اخويا. شتيه واش شتيه؟ هذا هو السؤال، هو واش شتيه؟ السوق وها انا السوق غندير. خصك تعلمي. زيد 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 زيد. شي الدورة كدايره هذيك ما تعرفي ديريها انتي. في اطار التعليمات ديالي هادو الشباب، ها هو الرقم ديالي في صندوق الوصف اللي بغيتوني نعلمكم. ها هو الرقم ديالي في صندوق. غندير انا عندي انتي. يلا حافظك. انا هذا يمكن تطيحي فيه وانا ندير. هو راه متعلم متمرس في هادشي. انا درتي انت دابا الله طيحي. غتصلي. يا ربي طيح. خليها تطيح، خليها تطيح. Nice. Nice. يلا سير حيد. وش تبغى تريحي؟ قلت لهم بدي شيء. نوضي حسيتك. حرت رجلي. وجي واش ديري؟ سير. I'm scared. I'm scared. عطيها. وسير. خايفة. سي. غوتيش عليه انت، يلا طاحتي ودرتيها جالسة ماشي تا واقفة. يلا سير. انا ندير. زيد زيد. ورا قلتها لك. ايه سبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان. ايه تيريري تيريري ريري. والله شو الدري ديالنا مبنش. عمرني اختي شحال الطيحات. عادي. اش كديري؟ زعما ريحتي. الطلعة صعيبة عرفتي، ما طلعتش انا بزاف. والله شي بنجات لي مابقيتش كنحس بها هنايا. احسن مابقيتش كنحس بها هنايا. مع بالك لا عاد شنو هي الاخرى اش كندير؟ هادي ساري. عمر شوية فوق السيطرة. حصريا. غنتخنق غنتخنق غنتخنق. شكون كاين قدامه؟ شكون غيرجعنا للدار؟ دابا ملي سالينا هذا النهار هذا بهاد الاصابة هذه اللي كنتوقع ماشي طفيفة، هنا تنفخ لي واحد العرق خرج كاع هو. حنا زي ما قلنا ما عرفت شكون غيسوق بينا. دابا المهم انا رجعت بال permis ديالي في اطار باش نطرات ليها شي حاجة. باش انا شنو استفدت في الخرجه؟ سوليني شنو استفدتي؟ انه كتعاود طيحي في نفس البلاصة. هي كنعاود نطيح في نفس البلاصة، ولكن انني مابقيتش غنعاود. حتى المرة اللي فاتت قلت فيها. حتى المرة الجاية ملي نعاود نقول لكم مابقيتش غنعاود، ولكن دابا فعلا طحت اكثر من ديك الخطرة. علاش؟ شوية تخبزت في رجلي. عرفتي كيفاش؟ وهنا عرفتي بحال في الرسم، بحال في الرسم فاش كيزلق بنانه كحط رجع شي بنانه وكيمشي. والله تقصحت، والله تتقصحت احسن تضحكي بحال هكا والله. تخلقت من الضحك. المهم رجلي ضرتني شوية شوية صافي، يدي من هنايا تفرقعت، ناضت لي واحد البوق على باقا ما غتعاودي. صافي دابا نحاولوا نمشيو للدار حيتنا باقي صح شوية باش نعاود حتى شي محاولة حتى شي activité. انا اللي بان ليا راسي شوية وليت كنقدر نزيد بها واحد المتر. نصرتي زيادة على اللزوم. هذا كتوقع الانسان، كتوقع ليه. طحت بها مرة واحدة مابقيتش عاودت. طحت لا زعما الطيحه ديال التعلام مرة واحدة. وديك الثقة الزايدة اللي فيا نحيدها. وو الدري صراحة. نتوما الشباب اللي فيكم الثقة الزايدة، الايجو كلشي كيطيح كينوض يجمع النوضه عادي. اصلا كنطيحو كنتعلمو. شوف طيحات انواع دابا. ما بقاش موعد الدري ديالنا. قالت طيحات انواع دابا. قبل ما خصك تتعلم تلعب خاصك تتعلم كيفاش تطيح، وهو معلومة. اذا اللون كله. واش شدي في راسك اصاحبي. ياك انت عندك deuxième dan، ياك عندك deuxième dan. عرفت راسي في ديك الدقه، في هذيك الجزء من الثانية في انا اطار الضحايا. وما تدورش يدك الرهيب الهبطه. واجلس جلس. اجلس ها معلم. شنو كدير دابا؟ نقيس في الحوايج باش نلبس، باش ناخذهم، باش اش خديتي دابا؟ اش خديتي دابا؟ ورينا بعدا الشورت ديالك. عجبك؟ هادشي ديال الصيف، هادشي ديال الصيف هادشي. طلعوا شوية الفوق. ها. شنو خديتي اخر؟ القميجه هادشي ديال الصيف كيجي زوين. هذه الاولى زوينة. الكميمات ديالها. هي هذيك زوين. بصح سي محمد. يعطيك الصحة. دابا قرار. خلي عندي ديك اللي كيحطوا على التليفون. ما عليناش دابا، بصح قرار حاسم. ما عرفناش فين غنمشيو ناكلو. ماشي بالانسك، ماشي اوطاكوس. انت ما بغيتيش ترجعي ال rond-point ليها. سول عين السبع. ولا نمشيو للكولدا. ماشي الشيف. لا لا، كولدا طاجين مسيط طاجين. قول قول شنو هو الكلام اللي قلت؟ كلام فاحش. طاجين السيد اللي قلت كلام فاحش. طاجين. طاجين ولا كولدا؟ السموم نحاولوا ناخذوها القريعه. هذاك الشيء زعما المناضه. شنو دابا قررنا؟ كوكليطو، واحد سميتو كوكليطو. سميتو كوكليطو. كوكليطو. على الفحم، الدجاج، الدجاج محرم. الدجاج محرم. يعوذ بالله، يعوذ بالله. محرم علينا. النظام سميتو نظام طيبات. الدكتور اشنو؟ الدكتور حامد العفو. ضياء العوضي. العوضي الله يرحمه، جبد لنا الصداع ومشى مسكين. حرم علينا البيض. حرم علينا البيض والدجاج. والله يرحمه، الله يرحمه. ضربتني شوية. دابا شنو ناخذ؟ هذا ما قروا. انا قلت لهم نمشيو ناخذ بيتزا قالت fromage زوينة. ما بغيتش. ما بغيتش بيتزا. بيتزا عرفتي كي دايرة؟ قلت شوية كوري عندي. وراه كنت يلاه سالينا اللحم. مازال ما ساليناش اسوق شي. لا زعما يلاه سالينا من ديك ال phase. عشان ناخذ.